الركراكي راهو يقول باللي جانا عرض كما نقولوا من السياد، السياد، la CIAD هي اللي طلبت باش تلعب معنا وحنا رفضنا و وقالوا لي باللي شوف، يعني كيما نقولوا زعما السياد كيما لقاش معاه ما تلعب جات للجزائر، يعني دارتها شغل كاله، طلبت المغرب مع الاول. هذا دائما يحب يشرع على الجزائر، يحب نقدروا نقولوا يحب يطيح من قيمة الجزائر باللي la CIAD جات حنا عندنا الاولانيين، حبوا ويمعني لك حبوا يلعبوا، حبوا نلعبوا عندهم وحنا ما قبلناش، كي ما قبلناش حنا راحوا للجزائر، هاي الجزائر داتهم ملهوفه. هذا امر هو دائما يحب يشرع على الجزائر دائما وابدا. فاليوم جاء يبعث رسالة ويكونوا متفقين مع صحافة ولا ما باش يبعث رسالة كما نقولوا للجزائر، يحب يبيكي الجزائر باللي la CIAD هذه اللي راح تلعبوا معاها انتم جات لي نحن الاولانيين، راهو يعطيكم direct، جات لي نحن الاولانيين ورفضناها حنايا. ويزيد يعطي par exemple حنا ما راناش وقتها باش نلعبوا مع la CIAD، حنا دوكا عندنا افريقيا، عندنا مشكل في افريقيا، عندنا كيما نقولوا الجو تاع افريقيا ماشي تاع la CIAD. قال لك طلبوا لنا باش نلعبوا عندهم وحنا راح نلعبوا عندهم، يعني حنا جاو لينا CIAD قبلكم وطلبونا وحنا رفضناهم وجاو لكم انتم يا الجزائريين وانايا راح نلعب كاس افريقيا، ما عندي ما ندير بالسيد وما عندي ما نروح نلعب في السياد، الجو تاعهم ماشي كيما الجو تاع الافريقيا، راني نوجد على كيما نقولوا افريقيا.